شيماء فاش تعمل؟ باش نسجلوا اللعبة اللي نلعبوا على فان نص برك. ويجا. شنية ويجا وكيفاش تتلعب؟ تي ويجا لعبة تحفونة اللي نستحضروا بها الأرواح. تي هيا بركة تفدليك ما منها شيء. اسمع شيماء، اعمل اللي في راسك، اني ما نتحمل حتى مسؤولية. فاطمة فاطمة، شقولكم نمشيو نلعبوا لعبة؟ شنية هي اللعبة؟ هيا عايشة اختي يا فاطمة، تتعرفها بعد اللعبة. تي باهي هاني جاي. جو انا نحضر كل شيء ونعيط لكم. باهي مالا نادي الريان، نلعبوش وحدنا. الولاد هاني حضرت c'est bon كل شيء، mais juste ريان قال لي باش نمشي يعمل قهوة لبرا وكها. فاطمة اي تبعنا. 1 2 3. Si tu es là, manifeste-toi. Si tu es là, manifeste-toi. Si tu es là, manifeste-toi. شنية شيماء اللعبة ذيك؟ تي هما شيماء تحسها تقلبت بجد الحكاية، قلت لك اني سايب عليك. شنية اللي تقلبت بجد؟ اش فما؟ احكولي، كان قعدت في الدار تفرجت في série خير، كريتو عليا يا اخي. تي ما فما juste هواية فاطمة، ما كهو كيكا صوت كهو، ما نخافوش. شنية ما نخافوش؟ هو هكا في عز الصيف، حتى ريان ما حبش يلعب وخرج. يا اخي شو عملتو؟ كيف فاطمة ما صار حتى شيء. يا ربي باش عملت؟ تفهمي انا كهو، ما صار شيء ما صار شيء. لا والله صحابي رجال صناديد مستحيل تعديها عليهم. تو بجاه ربي تصدقوا في حاجات كيما هكا بجدكم. مونتاج شيماء ساكت، ميكساج أحمد مهني، تسجيل فاطمة بوغاني.